Salam alaikum. Je vais essayer de vous donner la solution de la série d'exercice numéro 2. Et je vais essayer de choisir quelques molécules. On va commencer par la première molécule. La molécule là. La première des choses, on doit choisir la chaîne principale. D'abord, la chaîne principale, c'est la chaîne la plus longue, Atol Silsila, et la plus substitutive. On calcule qu'on a deux chaînes عندهم نفس عدد الكربونات راح نولي نخير أكثر تفرع. لهنا la chaîne la plus longue أي باينة 1 2 c'est la plus longue ici. Elle contient 12 carbone نحسبهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Maintenant la numérotation. On peut numéroter في le sens هذا ولا في le sens في الاتجاه هذا ولا في الاتجاه. دائما نخيروا الاتجاه وين يكون أقرب جذر. أقرب جذر راح يكون في الاتجاه هذا 1 2 راح يكون في الكربون نيميرو 2. في الاتجاه هذا أقرب جذر راح يكون 1 2 3 4 5 6. alors الترقيم الصحيح راح يكون في الاتجاه هذا. alors on numérote 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 et 12. حاجة ثانية راح نسمي الجذور. الجذور عندنا في 2 ميثيل 3 ميثيل. alors نقولوا 2 3 دي ميثيل. d'accord. عندنا في 5 إيثيل 5 إيثيل. عندنا في 6 و 7 6 و 7 هذو جذور متفرعين جذور دي سبستيتيون كي بوسيد دي سبستيتيون. alors كل جذر راح نسميه وحده. كيف ندير؟ نبدا بالجذر في الكربون رقم 6 راح ندير 1 بريم 2 بريم 3 بريم. كيف راح نسمي لهنا؟ عندنا في الان بريم و 2 بريم ميثيل 3 بريم صافي يدير بروبيل. كيف نسمي هذا الجذر؟ نسميه نقول 1 بريم 2 بريم ديميثيل بروبيل. هذا بالنسبة للجذر هذا. والجذر الثاني راح يكون 1 2 2 بريم 2 2 2 بريم 3 2 بريم. وفيه جذر واحد ميثيل. كيف راح نسميه؟ نسميه 1 2 بريم ميثيل 1 2 بريم ميثيل بروبيل. طيب دوكا لهنا كي يكون عندي جذر متفرع في ام بريم 2 بريم توجور دي تدخل في الاوردر الفابيتيك. الوغ اون كلاس لهنا الجذور على حساب الاوردر الفابيتيك. بور لي كلاسي عندنا ايسي ديميثيل يكومونس افيك دي. عندنا ايثيل ديميثيل يكومونس افيك دي ميثيل. الوغ لهنا لو ام بريم دو دي بريم راه في الكربون رقم 6 وهذا راه في الكربون رقم 7. عندنا لهنا دي في زوج يبداو بدي. اون كلاس لو بروميي شكون اللي نكتبوه الاول لهنا على حساب الانديس تاع لو سبستيتيون. لهنا 2 لهنا 6. الوغ نبداو. هذا هو الجذر الاول نكتبوه هكذا 2 3 دي ميثيل دي avec majuscule méthyle 2 3 diméthyle. Ensuite deuxième substitution 6 1 prime 2 prime di méthyle propyle سكر قوس. وعندنا l'ordre alphabétique D ensuite E. نقولو 5 إيثيل
ندير تيري et le dernier 7 1 2 prime méthyle 1 2 prime méthyle propyle ساك القوس كربون لا شين برينسيبال فيها 12 كربون الوغ نقولو دو ديكان. هذا هو اسم تاع المركب تاعنا. داكور نروحو الآن جو في شوازير لا موليكول نيميرو 2 ou plutôt la molécule numéro 4. alors nous avons la molécule هذه. عندنا الحاجة الأولى لازم نحوسو على لاشين برينسيبال. توجور لاشين برينسيبال سي لاشين لا بلي لونغ. لا بلي لونغ هنا عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هذه une chaîne qui possède 9 carbones. Nous avons une autre chaîne 1 2 4 5 6 7 8 9. ثاني تقدر تكون هذه هذه اللي لها 1 2 3 4 5 6 7 8. هذه 8 كربون. صافي دير لاشين برينسيبال تقدر تكون هذه و تقدر تكون هذه. الوغ لانا بور شوازير لاشين برينسيبال توجور القانون يقول لا بلي لونغ 9 كربون اي لا دوزيام لا بلي سبستيتي. نشوفو وين اللي فيها اكبر عدد من الجذور. عندنا لا بروميير شان هذه 1 2 3 4 5 6. لهنا الاختلاف راح يكون لنا 6 7 8 9 و 6 7 8 9. نلقى لهنا عدد الجذور دائما كيف لهنا لا ميم شوز. ثاني عدد الجذور نفسه. الاختلاف واش راح يكون في رقم الجذر. لهنا 6 الجذر الأول راح يكون في النيميرو 7 ولا هنا الجذر راح يكون في النيميرو 8. الوغ نخيرو لانديس لو بلي فيبل كي عاد نفس عدد الجذور نفس عدد الكربونات نفس عدد الجذور يبقى الترقيم تاع الجذور. لهنا الجذر راح نلحق لهنا الجذر رقم 7 ولهنا الجذر رقم 8. الوغ أقرب هذا هو. الوغ لا شين برينسيبال تاعنا هي هذه هي لا شين برينسيبال. بالنسبة للترقيم نبدأ منا ولا منا باين بلي نبدأ منا أقرب جذر كما قلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 صافي دير نونان. الوغ لهنا نبدا نسمي الجذور. عندنا الجذر الأول في الدو عندنا ميتيل 3 عندنا إيتيل 4 إيتيل. صافي دير عندنا 3 4 دي إيتيل 3 4 دي إيتيل. وعندنا في الدو و 7 ميتيل 2 7 دي ميتيل. ايوا 2 7 دي ميتيل. وعندنا الجذر متفرع لهنا والجذر متفرع لهنا. هذا الجذر كيف راح نسميه ان بريم على القوس ان بريم 2 بريم 3 بريم. نقدر نخير ان بريم 2 بريم 3 بريم و ان بريم 2 بريم 3 بريم. دايما نخيرو الجذر المتفرع اللي فيه اكبر عدد من الجذور. كون خير هذا راح يكون عندي جذر واحد. مي كان خير هذا راح يكون فيه زوج جذور. على هذه هذا هو الجذر المتفرع الرئيسي تاعنا. كيف راح نسمي لهنا في الكربون رقم 5 نقولو 5 تاع القوس. في الان عندنا ايتيل وفي الدو عندنا ميتيل نقولو ان بريم إيتيل 2 بريم ميتيل 3 كربون بروبيل. هذا الجذر المتفرع هذا تسميته 5 1 بريم إيتيل 2 بريم ميتيل بروبيل. وعندنا الجذر المتفرع الثاني هذا هو اللي هو 1 2 بريم 2 بريم 3 2 بريم. كيف راح نسميه في الكربون رقم 6 نقولو 2 بريم ميتيل. في 2 بريم كاين ميتيل. عندنا 3 بروبيل 3 كربون بروبيل. جيد
دوكا هنا نرتبوا الجذور هذو على حساب الأوردر الألفابيتيك. كما قلنا دي تري تدخل كاين رقم كي يكون عندي جذر متفرع. الوغ عندنا دي او ام ام مكانش دي او اي ام. الوغ لهنا راح نكلاسي دي و دي هما الاولين. عندنا لانديس لازم نشوفوا لهنا لي زانديس. عندنا 3 4 دي ميثيل 2 7 دي ميثيل. هذا 3 وهذا 2 صافي دير اون كومونس بار دي ميثيل. نسمي الكومبوزي تاعي نقولو 2 7 دي avec majuscule éthyle 2 7 دي 2 7 دي ديميثيل. je m'excuse 2 7 دي ميثيل 2 7 ديميثيل. ensuite 3 4 دي éthyle. في زوج il commence avec D mais لهنا l'indice 3 و لهنا l'indice 2. alors on classe ce substituant avant ce substitut. 3 4 دي éthyle. ensuite عندنا l'ordre alphabétique EM. ça veut dire نكتب 5 1 prime éthyle 2 prime méthyle propyl saccharose. ensuite نزيد السبستيتيون 6 2 prime méthyle propyl saccharose. الكومبوزي هو لاشين برينسيبال ايتان نونان. هذا هو الاسم تاع المركب نيميرو